المتساهم الآخر اسمه صبغة الله بن سرفراز أحمد، وموضوعه غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كتب النصر والغلبة لعباده الصابرين، وكتب العار والذلة والخزية على المعتدين، وجعل في دم الشهداء نبراس المجد المبين، والصلاة والسلام على نبينا المجاهد الشهيد وعلى آله وصحبه ومن جاهد حق جهاده إلى يوم الدين، وبعد. قال الله عز وجل في كتابه المنزل: إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. أرباب السماحة، أصحاب المعالي، أهل العزة والكرامة، في يوم ترفع فيه رايات الحرية وتسطر فيه ملاحم الكرامة الإنسانية، نتذكر الجرح النازف، الجرح الغائر، الجرح الذي لا يندمل، جرح غزة. يا حرار الزمان، غزة اليوم ليست مجرد عنوان، بل هي ميزان الامتحان ومرآة الخذلان وصدى الصيحات في عمق النسيان. غزة يا سادتي هي جرح ناتق وألم صادق وسهم خارق ونور ساطع. غزة يا حرار هي الآية التي تتلى بلا حروف، والسورة التي كتبت بمداد الشهداء، هي بسملة كل مقاوم وخاتمة كل خائن، هي القدس إذا بكت والحق إذا سكت والضمير إذا مات. ولكن يا أحرار المسلمين، أين نقوم من هذه الآية الكريم؟ وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. أين شعارنا الذي ذكر جل وعلا: فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين؟ أين الرسالة للمؤمنين عن رب العالمين: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين؟ فيا جماهير أمة محمد ويا كل أحرار العالم، غزة تنادي وتستغيث، ولكن هل من مجيب ومغيث؟ هل من منتصر وظهير؟ فهل من غضبة لله وغيرة على دينه ووقفة عند حدوده ونصرة لأوليائه؟ فهل من درة عمرية وغضبة مضرية وحمية دينية؟ فيا من تسمعون، لو قلت لا غرو ولا مراء أن بيت المقدس ومسجد الأقصى من أعظم شعائر الله وأفضلها، كما قال جل وعلا: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وأهل الغزة هم الذين قلت فيهم: فدت نفسي وما ملكت يميني، فوارث صدقت فيهم ظنوني، فوارث لا يملون المنايا إذا دارت رحى الحرب الزبون. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.